إذا بالنسبة للدرس leçon numéro 5 إذا غادي نتناولو الدرس les leçon 5 notion de la réaction chimique مفهوم التفاعل الكيميائي. إذا بالنسبة للأهداف ديال هاد الدرس كاينين تقريبا 3 ديال الأهداف. الهدف الأول هو معرفة notion de la réaction chimique. الهدف التعلمي الثاني هو تمييز ولا بين une transformation هذه une transformation هذه transformation chimique تحول كيميائي et une transformation physique يعني التمييز بين التحول الكيميائي والتحول الفيزيائي. وأخيرا الهدف التعلمي الأخير écrire l'équation de la réaction نكتبو المعادلة ديال هذا التفاعل الكيميائي باستعمال en utilisant les noms أسماء ديال المتفاعلات والنواتج. إذا بالنسبة للتجربة الأولى غناخدو الكحول اللي كيكون في الحالة السائلة ولا الكول كنسخنو حتى التوهج يعني كيقولوا لا كومبيسيون الاحتراق في الهواء. إذا كيف كتلاحظوا عندي لونطونوار هو القمع متصل بهذا الأنبوب كالعادة et placé au-dessus de la flamme bleue. دونك عندي اللهب أزرق. إذا على بيي دليل على وجود الماء فوار. وبالنسبة لو دو شو ولا لو troublement de l'eau de chaud indique la présence de dioxyde de carbone. إذا فيما يخص الملاحظات on constate donc à partir من هاد لا بيي لي هاد الفوار لي نتيجة عن دوك قطرات الماء اللي كتكون في الجوانب لي باغوا هما الجوانب انترن الداخلية دو لونطونوار ديال القمع. وأيضا كنلاحظو بأن ماء الجير سوتروب يتعكر في القنينة دون فلاكون. après un certain temps il disparaît l'alcool et la combustion s'arrête. إذا في واحد اللحظة من الزمن يعني غيكون اختفاء الكحول اختفاء غيكون كلي وبالتالي الاحتراق سيتوقف. استنتاج la combustion de l'alcool dans l'air est une transformation chimique هو تحول كيميائي au cours de laquelle خلاله il disparaît l'alcool et le dioxygène. بون الديوكسيجين ما كيختفيش يعني كيختفي بالنسبة للكحول الكحول ديسبارو دونك توتالمون كيختفي كليا بينما الثاني اكسجين كيختفي جزئيا لحقاش الاحتراق كاين في الهواء. والهواء راه الهواء الثاني اكسجين يعني لا ما كيتسالاش. إلا باغي دو نوفو كور يعني ظهور أجسام جديدة. شنو هو الماء لو لو ديوكسيد دو كربون. Cette transformation chimique s'appelle une réaction chimique. Donc, التحول كيميائي هو عبارة عن تفاعل كيميائي. Donc, c'est quoi une réaction chimique? Donc, on peut exprimer le bilan de cette réaction chimique par l'écriture suivante. إذا هاد l'écriture هادي كتسمى le bilan de la réaction. L'alcool, الكحول, réagit avec le dioxygène. Donc هادو les réactifs pour former donc l'eau donc et le dioxyde de carbone dans les produits. Définition: la réaction chimique est une transformation chimique تحول كيميائي au cours de laquelle des corps disparaissent appelés les réactifs et des corps apparaissent appelés les produits. إذا هنا كيبقى عندي واحد السؤال وهو الاحتراق اللي كنا شفنا في الدرس السابق لا كومبيسيون. لا كومبيسيون تقريبا عنده نفس التعريف. إلا حيدت لا رياكسيون شيميك حيدت هاد لي دو مو درت كومبيسيون كتعطينا لا ميم ديفينيسيون. مي سي كوا لا ديفيرونس اونتر لا رياكسيون شيميك اي لا كومبيسيون؟ بالنسبة لا كومبيسيون يعني كتطلب واحد العنصر اساسي ضمن المتفاعلات nécessite obligatoirement la présence ديال ديوكسيجين
parmi les réactifs. بالنسبة للتفاعل الكيميائي la réaction chimique ne nécessite pas la présence d'oxygène. C'est-à-dire qu'on a d'autres réactifs réagissent entre eux pour former des produits. Donc il y a quelques exemples de réactions chimiques. هنا عندي الاحتراق. La combustion, الاحتراق, c'est une réaction chimique. هو تفاعل كيميائي. لكن la réaction chimique ماشي دائما احتراق. حنا غنتعرفوا لهادشي. بالنسبة لا combustion ديال البوتان c'est une transformation chimique, c'est une réaction chimique. بينما إلا جيت مثلا لهاد الزوج، مثلا هاد التجربة عندي مثلا خديت مثلا قطعة من ولا خديت واحد هادو بجوج كيكونوا في حالة صلبة غير مترصة، يعني كيكونوا شكل مسحوق. خديت مثلا الكبريت اللون ديالو كيكون أصفر اللي هو هذا، وخديت الحديد وسخنتهم باستعمال موقد بنزين حتى التوهج. كينتشر التوهج، هاهي لانكونديسيون سو بروباج، وكيعطيني في نهاية التجربة واحد الجسم كيكون اللون ديالو رمادي أسود بوغ، يعني فيه فتحات، يعني مسامي، واحد الفتحات بمعنى يمكن يمر منهم الماء، يفخيابل بمعنى هش، إلا قصتو بيديا هكدا كيطيح، يعني كيتساقطو منو قطع. دابا هذا تحول كيميائي، حقاش الحديد وهاد الكبريت كيختفيو وكيظهر جسم جديد اللي هو أمامكم. لكن هذا تحول كيميائي، ولكن هل هو احتراق؟ ماشي احتراق. لماذا؟ لأنه مكاينش ثاني من المتفاعلات. أنا عندي متفاعلات، عندي غير الحديد والكبريت. إذا هذا تفاعل كيميائي. هذا بالنسبة مثلا خديت مثلا مرقاة على أسيد كلوريدريك، مثلا وضفتو مثلا تم صبوه مثلا في قنينة فيها الكالكير يعني الكلس اللي كيكون مثلا في الطباشير، كيعطينا واحد التفاعل كيميائي اللي كينتج عليه ثاني أكسيد الكربون، لكن ليس باحتراق لأن ما فيش ثاني أكسيد الكربون. إذا المطلوب مني أنا في هذه الفترة هو عطيتك مثلا واحد التحول كيميائي، خصك تعطيني مثلا تقول لي مثلا واش احتراق ولا تفاعل كيميائي، وتقول لي أيضا هو بصفة عامة نقولو تفاعل كيميائي، لكن مثلا غادي خصك تعطيني هذه سكون أبيل لو بيلون دو لا رياكسيون، الحصيلة ديال التفاعل. مثلا لا رياكسيون ما بين لو فير اللي كنا شفنا إلى السوفر الحديد والكبريت باستعمال بيان سور كاين واحد العنصر مساعد اللي هو التسخين حتى التوهج، هذا كيتسمى كاتاليزور محفز. إذا لو بيلون دو لا رياكسيون هو لو فير ترياج افيك لو سوفر بور فورمي لو سولفور دو فير. دونك هاد المعادلة خصني نكون حافظة ونعرف نعطيها مثلا للطرح ديال السؤال. ليكزومبل الثاني هي لا كومبيسيون ديال لو فير دون لا ديوكسيجين، مثلا احتراق الحديد ثاني أكسجين كيعطيني بيان سور لو فير réagit avec le dioxygène pour donner l'oxyde de fer, oxyde الحديد. وبيان سور أن أكسيد الحديد غيكون أكسيد الحديد المغناطيسي، الأكسيد دو فير مانيتيك. أيضا هنا عندي احتراق الكامل ديال الميثان في ثاني أكسجين. Donc parmi les réactifs عندي le méthane réagit avec le dioxygène، ou là le méthane et le dioxygène entrent en réaction pour former l'eau, الماء ou le dioxyde de carbone، غير جوج ديال لي برودوي. إلا كانت la combustion incomplète خصني نزيد le monoxyde de carbone، واحد أكسيد الكربون، زائد لو كربون، ذرات الكربون اللي كيكونوا يعني ولا كيشكلوا ديك الطبقة السوداء اللي كتكون مثلا في جوانب ديال الغلاف. احتراق ما قبل الأخير هو الكبريت في ثاني أكسجين. دونك لو سوفر كنحترق مثلا في ثاني أكسجين كيعطينا مثلا ديوكسيد دو سوفر. وأخيرا التركيب ديال الماء اللي هو عبارة عن تفاعل ما بين ثنائي الهيدروجين و ثنائي الأكسجين باش كيعطيني الماء. إذا هنا ماشي مثلا كنشدو ثنائي الهيدروجين وكنشعلو فيه العافية، هاد الغازات بجوجهم كيتفاعلوا. إلا درتهم مثلا خلطتهم بواحد النسب معينة كيعطيوني الماء. بالنسبة للترانسفورماسيون فيزيك، التحول الفيزيائي،
مثلا لقيت مثلا واحد القطع لي ترونسون دو غاز قطع من شريط تحت درجة حرارة مرتفعة اش كيوقع كتوقع ديك الظاهرة ولا داك التحول شونجمون ديتا كيتسمى لا فوزيون انصهار كيعطيني ليطا ليكيد ديال الماء. دونك هنا غنشوفو سي كوا لا ترانسفورماسيون فيزيك و دونك دابا شفنا دابا لا سي كوا سي سا هادي سي لا ترانسفورماسيون فيزيك. Mais quelle est la différence entre une transformation physique et une transformation chimique? C'est ce que nous allons voir. Donc, durant la fusion de la glace, qui est là, c'est rare, c'est-à-dire la glace, l'eau passe de l'état physique solide à l'état physique liquide. Ben, cette transformation s'appelle une transformation physique. Bon, on a la vraie définition, la vraie différence. Pour une transformation chimique, les corps se consomment, appelés les réactifs se consomment, qui c'est le corps. Pour donner d'autres corps, appelés les produits. Mais la transformation physique, le corps, maintenant, les mains ou les جزيئات الماء changent d'état physique qui غير الحالة الفيزيائية. Mais les particules, الدقائق اللي كتكون ليا الجسم ne changent pas, ne sont pas modifiés. Donc, vu qu'on met transformation physique, c'est-à-dire les transformations physiques, qui est la condensation, qui est la sublimation, la solidification, liquéfaction, vaporisation et la fusion. Qui est 6 transformations physiques. Fait qu'il y a maintenant d'une question qui dit s'agit-il d'une transformation physique ou d'une transformation chimique? On répond par une transformation physique. Donc, au niveau d'abord, nous allons nous appuyer sur le modèle moléculaire pour expliquer ce qui se passe au niveau des atomes et des molécules. Pour, bien sûr, pour aider les réactions chimiques. Donc, le bilan de la réaction du carbone dans le dioxygène. Donc, on a une flèche qui a un dioxyde de carbone. غادي نحاولوا مثلا نديروا غنستعملوا لو موديل موليكولير النموذج الجزيئي. Donc, ذرات الكربون seront représentées par des boules noires et les molécules de dioxygène seront représentées par des double boules qui sont rouges. Donc, état initial حالة بدائية avant le début de la combustion يعني قبل بداية الاحتراق. Et l'état final, الحالة النهائية à la fin de la combustion. إذا كنلقاو هادو ce sont les molécules جزيئات ديال dioxyde de carbone كاين سي la boule en noir c'est ديال الكربون وكاين جوج ديال لي بول rouge ديال l'oxygène. Donc, au cours de la combustion du carbone, les molécules présentes dans l'état initial sont différentes de celles présentes dans l'état final. On dit qu'il s'agit d'une réaction chimique. كنلاحظ بأن في الحالة البدئية أنا كان عندي الكربون والديوكسيجين كانوا يعني عندهم الارتباط لو غي ارونجمون. هذاك لارونجمون ديالهم هذا كيتسمى ان ارونجمون كيكونوا في واحد الترتيب كربون وعندي جاي الاكسجين بوحدو. فين هي التجربه اش كنلاحظ بان الكربون ارتبطت مع ذرتين من الاكسجين. اذا لكن هنا ذرات الكربون والاكسجين ذرات كيبقاو هنا عندي ذرة الكربون وذرة الأكسجين وهنا عندي أيضا ذرة الكربون وذرة الأكسجين. بالنسبة للذرات سون كونسيرفي كيمحافظين لكن بالنسبة للجزيئات دونك الجزيئات سون با كونسيرفي. هنا عندي ثاني الأكسجين والكربون وهنا عندي ديوكسيد دو كربون. دونك التجربة ديال الكبريت مع الحديد. Donc l'incandescence se propage, on obtient un solide noir جسم صلب أسود غيزات كيميل لونه إلى الرمادي بوغ مسامي يعني به فتوحات كيمر منها مثلا الماء والهواء
effrayable هش non attiré par les mots لا يمكن أو لا ينجذب من طرف المغناطيس لماذا؟ لأن فيه الحديد هذاك العنصر ديال هذا الجسم الصلب فيه الحديد والحديد معروف بأنه عنده واحد الخاصية مهمة أنه كينجذب من طرف المغناطيس لكن رغم هذا الجسم الصلب اللي فيه الحديد يعني الداخل لا ينجذب من طرف المغناطيس دونك اش كيتسمى هذا الجسم الجديد كيتسمى لو سولفور دو فير لو سولفور دو فير وهو جزيئة اللي الصيغة الكيميائية ديالها لا فورمule chimique هي FeS cette transformation chimique n'est pas une combustion هذا التحول الكيميائي ماشي احتراق لأن لماذا؟ parce que le dioxygène ne se trouve pas parmi les réactifs لأن ثاني أكسجين لا يوجد ضمن المتفاعلات وتكلمت على هادشي فيما سبق donc lors de cette réaction chimique il se forme le sulfure de fer tandis que le fer et le soufre شنو كيوقع لهم disparaissent إذا كيتكون عندي هاد الكبريتور الحديد والحديد والكبريت يعني في بداية التجربة يعني كيختفيو كليا disparaissent totalement et غادي نعطيو حصيلة ديال التفاعل le bilan de cette réaction chimique donc le fer réagit avec le soufre يعني bien sûr تحت تأثير يعني التسخين pour former le sulfure de fer donc là راحتو لي ديفينيسيون كيتعاودو دونك هنا هاد لو طابلو دونك بون انا عندي دونك هنا غادي نحاولو نديرو ادماج التعلمات غنحاول نربط لكم الدرس ديال الذرات والجزيئات لي زاتوم الموليكول هنايا دونك بالنسبه للرياكتيف عندي الكربون والديوكسيجين الكربون عندي ان اتوم دو كربون وانا عندي دوز اتوم ديال اكسجين اتونسيون كنكتب دوز اتوم دوكسجين ماشي دوز اتوم ديال دي اكسجين لا هاد دي كنقصدو بها جوج و اكسجين كنقصدو بها او الا جيت هنا قلت لك كومبيان داتوم ديال مثلا اللي عندي هنايا في هاد لا موليكول ونسكت نقول لك كومبيان داتوم ولا شو سميتو ما تقول لي دوز اتوم دوكسجين هاد دي ما كنديرهاش دي كنقصدو بها جوج و اكسجين كنقصدو بها الذره ديال الاكسجين au niveau des produits le dioxyde de carbone شنو هي dioxyde de carbone هذه la formule chimique ديال هاد الجزيئة ديال الغاز cette molécule est constituée d'un seul atome de carbone et deux atomes d'oxygène oxygène ما كنديروش دي oxygène les oxygènes c'est O2 oxygène c'est O ok faut faire attention maintenant donc on va faire une comparaison entre une transformation physique et une transformation chimique maintenant en s'appuyant sur le modèle moléculaire إلا خديت مثلا الماء في الحالة السائلة شفت النموذج الجزيئي ديالو أنا غنستعملو لو موديل موليكولير بالنسبة للحالة السائلة كيكونوا تقريبا جزيئات الماء مدايرين هكذايا مجتمعين تقريبا ماشي مجتمعين يعني كيكونوا صولية مرتبطين ولكن ماشي بحال ليطا سوليد كيكون واحد الحركية بيناتهم كيتحركوا سون موبيل سون سوسيتيبل دو سو موفوار بالنسبة ليطا غازو لاحظ معايا هنا هذوك جزيئات الماء كيتباعدوا لكن في الحالة البدئية لا في الحالة النهائية كيبقاو عندي غير جزيئات الماء هنا كيكون عندي جزيئات الماء وهنا عندي جزيئات الماء هنا ما اختفى حتى شي جسم وهنا ما ظهر حتى شي جسم إذا هذا هو اللي كنقصدو به لا ترانسفورماسيون فيزيك La transformation physique, c'est une transformation au niveau de l'état physique sans changement de molécules ou de particules. بينما بالنسبة لإن transformation chimique, non. Au niveau de l'état initial, il dit le carbone et le dioxygène, alors que dans l'état final, l'état final dans lequel on trouve un seul produit, اللي كيكون مختلف على هادو اللي هنا اللي هو لو ديوكسيد دو كربون وهاد الزوج اختفاو ils sont disparus pour former هاد
هذا. بينما هنا الماء كان عندي وبقي الماء. بالنسبة هنا عاوتاني on va expliquer la combustion de méthane en s'appuyant sur le modèle moléculaire. إذا هنا لاحظتوا معايا مثلا واحد القداحة كيخرج منها مثلا هاد اللهب الأزرق، وهنا مثلا عندي واحد الأنبوب كيطلع غاز ديال الميثان، وهذه جزيئة الميثان هي CH4. لاحظتوا معايا هاد CH4 كتفاعل ليا مع جزيئات ديال ثاني الأكسجين. لاحظتي هادو بالأحمر ثاني الأكسجين كيتفاعلوا هنا مازال هنا قبل، وهنا في كيكون التفاعل هنا أكوغ هنا خلال التفاعل. في نهاية التفاعل شنو كنلقى؟ كيعطيني جزيئات ديال ثاني أكسيد الكربون، هادو ديال ثاني أكسيد الكربون لو ديوكسيد دو كربون مصحوب بهاد اللهب الأزرق ولا الضوء. Et donc je m'arrête ici et merci pour votre attention.